السلام عليكم، كنتم نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ان شاء الله يدخل عليكم رمضان بالصحه والهنا والعافيه. الحمد لله، الشكر لك يا رب. غدا في تحسن جيد بحكم التغذيه الصحيه اللي متبعها، نظام صارم جدا، ما كاين لا سكر ولا هم يحزنون. هاد العام ما كاين لا شباكيه لا سلو. المهم متتبعات فرحانين بزاف اللي اشتركوا جداد في القناه، قالوا لي حنا اشتركنا ولا اشتركوا في القناه فقط بسبب التغذيه الصحيه ولا لي فيديو اللي كنحط. هذا كيشرفني ان شاء الله. غادي نبقى نحط لكم دائما وصفات عن تجربتي الخاصه. فكيف ما قلت لكم الحمد لله انا في تحسن بحكم التغذيه اللي غاديه عليها. هيدا باش يصبح الجسم ديالنا بيئه قلويه، عوض ما يكون الدم حمضي فكيولي دم قلوي، وهكذا الخلايا السرطانيه ما كتقدرش تعيش فيه نهائيا، كيوقع عليها الافتراس الذاتي، كتبقى الخلايا السرطانيه كتاكل راسها براسها حتى كتولي منعدمه او شبه منعدمه. كذلك المكملات اللي كنستعمل للاسف ما نقدرش نذكرهم هنا في الفيديو، لانه الفيديو السابق تسمح لي من طرف اليوتيوب، ما عرفتش علاش. المهم الفهم يفهم فعارفين علاش. فاللي بغات طبعا مكملات يعني بالضبط اللي كنستعمل، لانه ماشي مكمل واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، ماشي اربعه، ماشي خمسه. فما عليكم الا تدخلوا عندي، شوفوا في صندوق الوصف نخلي لكم ان شاء الله هو واتساب ديال المغرب مؤقت فقط. اللي بغات تعرف المكملات فالف مرحبا، غادي نقول لكم ان شاء الله جميع المكملات اللي كنستعمل، جميع المكملات اللي لها دور، كان لها دور كبير في طرح التسممات. شوفوا اليد ديالي غادي يبان لكم هنايا بحال الاكزيما، هذه ماشي اكزيما، راه اليد ديالي كلها كانت مسلوخه، انا هذولي بحال الحبيبات الصغار. شوفوا هذا هو ما شاء الله صافي برا. هذا الا دل على شي حاجه هانتوما شوفوا معايا، نتمنى يكون واضح في الفيديو، ما كنعرفش. المهم كتشوفوا معايا اللي شافه كيقول اكزيما، فهي ماشي اكزيما، كانوا خرجوا لي حبيبات. هذا طرح تسممات اللي يعني هذا هو يعني من المكملات اللي استعملت، لانه كطرح تسممات يا اما عبر البول. كيف ما كتعرفوا فاحنا عندنا الكلى وكذلك الكبد مسؤول على طرح السموم، وعندنا واحد الكلى الثالثه اللي ما شاء الله هي الجلده ديالنا. كاين بعض الناس اللي كتطرح لهم هاد المكملات التسممات عبر الجلد، كتخرج لكم حبوب، من بعد هاد الحبوب تحولت لي لطفح جلدي. عندي التصاور ان شاء الله، اللي بغات تدخل عندي ان شاء الله للخاص الواتساب غنوري لكم اليدين ديالي كيفاش كانوا حالتهم. راه الجسم ديالي باقي بحال طرح تسممات. كيف ما قلت لكم عبر التبول الشديد او التعرق الشديد او الاسهال. المهم كاين بزاف ديال الاعراض ما نقدرش الكلام طويل وعريض جدا، ما نقدرش لانه هذا الفيديو غيكون ان شاء الله متخصص في العصير الاخضر. فاللي بغات تعرف كيف ما قلت لكم غادي تتبعوا معي ان شاء الله. كل نهار غنبقى نحط لكم فيديوز بالعواصر اللي كيكونوا ان شاء الله صحيين، كذلك التغذيه الصحيه ومكملات باراليلمون. بالنسبه لي ما غادي نعمل معكم ان شاء الله واحد العصير الاخضر ما شاء الله. اليوم رمضان، نتوما نزل المغرب اول رمضان عندكم، انا غيكون عندي ان شاء الله رمضان اليوم الثاني. غادي معكم ان شاء الله عصير ديال لافوكا، هو ماشي لافوكا، عصير اخضر ما شاء الله توب دي توب. كيف ما كتشوفوا غتلاحظوا معايا عندي في هذه الجبانيه او في هذه البالانانا، كيف ما كتشوفوا عندي فيه الماء عامره ماء. من بعد ما غسلته في الاول بالماء العادي، عملت الماء الثاني. هذا الماء الثاني عملت فيه 3 ديال الملاعق من خل السلطات. بالنسبه لخل السلطات، الناس اللي عندهم سرطان ما ياكلوش، ما يستعملوش السلطات، يستعملوا يا اما الليمون يعني السيترون يعني الليمون، او لا كيستعملوا خل التفاح البيولوجي. خل التفاح الابيض كيكون طبيعي. علاش؟ لانه الخل العادي كتكون فيه محفزات او مواد حافظه اللي طبعا كتكون مسرطنه على الناس ديال السرطان، كتكون خطيره جدا. كيف ما كتشوفوا غادي نوريكم ان شاء الله، غادي نهبط الكاميرا باش تشوفوا معايا. عندنا هنايا الزنجبيل. بالنسبه للناس اللي كتبوا لي قالوا لي الزنجبيل راه مضر للصحه، مضر للامعاء، الناس اللي عندهم المعده مشويه، فغنقول لكم انا تقدروا تستغنوا عليه، فهو غير مضر. شكون اللي قال هذه الهضره؟ بالعكس فهو مضاد اكسده قوي جدا. المهم الناس اللي كيقدروا يستحملوا الزنجبيل فيشربوه، اللي ما عندهمش الامعاء فيها ضرر او المعده متضرره او الحمض متضرر، فكتعملوا القليل من الزنجبيل. عفوا 4 حبات صغار بحكم انه بيولوجي ما قشرتوش. عندي كيف ما كتشوفوا معايا هنايا، عندي هنايا غسلت في الماء مخلط مع الخل قرعه خضراء. عندي هنايا كيف ما كتشوفوا هذا السكوم ولا ما عرفتش شنو سميتو،
البقوله، المهم البقوله بعد الحبات. عندي هنايا البروكولي الاخضر، هانتوما البروكولي الاخضر. عندي ليمونه خضراء، عندي هنايا كذلك خياره فكوسه خضراء. عندي هنايا نص بابريكا، فغادي نقول لكم واحد الحاجه اللي غادي تبقاو مصدومين اول مره غتسمعوها ولا ديجا سمعتوها. حنايا دائما كنعرفوا بانه الفيتامين سي كيكون غني في واحد الفاكهه الا وهي الليمون، اولا هذا هو الليمون الاخضر. فبزاف الناس مشاو في الغلط، فغير هز الشنعه وصافي كيف ما كنقولوا حنايا. بالنسبه لفيتامين سي فهذا هو فيه 3 او 4 او 5 اضعاف ديال الفيتامين سي. عندكم الفلفله الصفراء الحمراء والخضراء، اغلبيتها الصفراء والحمراء غنيه بالفيتامين سي اكثر من الليمون. صافي انا هذه غادي بحكم اني غادي نعمل معكم اليوم عصير اخضر، عصير افوكا اخضر، هو ماشي افوكا، عصير افوكا ما شاء الله يعني احسن من الافوكا. هذا هو غادي نستعمل انا هذه اللي خضراء. المهم كيف ما قلت لكم عندي هنايا الاوراق ديال المقدونس يعني المعكنوس. عندي هنايا الكيوي. بالنسبه للناس اللي قالوا لي الكيوي ممنوع للناس السكري وممنوع للناس السرطان، فهذا خطا فادح جدا. بالنسبه انا كنعاود نقولها عن تجربتي الخاصه، تجربه الخال ديالي اللي مرض بالسرطان وتشافى وتعافى منه الحمد لله. الحاجات اللي ممنوعه عليكم بزاف اللي غيقولوا لي الدكتور الفايد قال نعم على راسي وعيني، حتى انا متتبعه وفيه ديالو كيعجبني بزاف ما شاء الله على الدكتور الفايد، الله يخليه على ضيوفنا. بالحق كيقول لك سول المجرب وما تسولش الطبيب. بالنسبه للتمر والزبيب والكرموس كذلك العسل الحر، خا العسل ديال الدغموس هذا ممنوع منعا كليا. نتوما انا كنعطيكم نصيحه ديالي، بغيتو تاخذوها ما شاء الله على العين والراحه، ما بغيتوش تاخذوها فطبعا كيبقى الاختيار لكم، القرار كيبقى لكم. هي من ممنوعات الناس اللي متصابين بالسرطان لانه كتزيد من خلايا السرطان. يعود ما كتكون عندكم خليه وحده كتنقسم كتولي كتفجر وكتولي قويه بهاد السكريات اللي متواجده في التمر الزبيب وكذلك العسل. المهم الناس اللي قالوا لي هذا هو ممنوع لا، فهو طبعا الكيوي كيف ما كتعرفوه ما شاء الله مزيان بزاف. وعندي هنايا السيقان ديال الكرافس، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا مخبع من تحت. صافي هادشي اللي كاين. غندوز ان شاء الله غادي نشلل هادشي كله، غادي نعاود له جوج الغسلات وغنرجع معكم. الشكل هو غادي نعمل فيه طبعا الزنجبيل هكذا، وغادي بحالا دخلت كامله. غادي نحيد ولول العظم ديال التفاحه بحكم انني انا الوحيده اللي غادي ناكل ولا غادي نشرب، انا الوحيده اللي غادي نشرب هذا العصير. ها هو غادي نحاول نعمل كميه قليله كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نعمل التفاح بهذا الشكل، ها هو غادي نعمل كذلك فلفل بهذا الشكل، ها هو غادي نعمل قولوا لي سميت هذا هو ما عرفتش صراحه سميتو السكوم ولا البقوله ما عرفتش. مهم السيقان ديالهم من الفوق غادي نرميهم لانه كيكونوا قاصحين للطياب، عفوا للطيابه ولا للاكل يكونوا شويه قاصحين للماكله. غادي نعمل القرع الاخضر بهذا الشكل، ها هو غادي نعمل كذلك الخيار، غادي نعمل ليمونه بالقشر ديالها بكلشي لانه القشر ديالها والبذور ديالها كيكون فيه كميه كبيره من هذا من الفيتامين سي. غادي نعمل كذلك الربيع كله بما فيه اوراق الكرافس، كذلك الاوراق ديال المقدونس، ماشي القزبره وانما المقدونس. هانتوما غادي نعمل كذلك البروكولي بهذا الشكل، ها هو. بالنسبه للكيوي فغادي نقشره اولا لانه القشور ديال الكيوي ما نقدروش ناكلوه. نتوما تقدروا تعملوه في الماكينه اللي كتخرج اللب فقط، ولكن الا بغيتو تستافدوا من الالياف اكثر، من الالياف ديال الخضر والفواكه، فكتطحنوا هكذا كيف ما غنعمل معكم انا، هي احسن. اولا تقدروا اللي ما قدرتش تاكل الالياف ديالو فتقدروا كذلك تعملوه في الطحانه الكهربائيه اللي كتخرج اللب فقط. هانتوما هذه هي كيويه. وغادي نجيب دابا الماء المعدني باش نطحنوا الكل مع بعض. فصافي غادي نضيفوا الماء المعدني، ما كاين لا سكر لا عسل ولا هم يحزنون، يعني فقط الماء المعدني بهذا الشكل. ها هو يستحسن يكون ماء معدني مستقطر، وكذلك كتعملوه في القله كطيبوه. الا كان الماء شاكين فيه كطيبوه هو الاول، كتغليوه تخليوه يبرد وكتعملوه في واحد القله ديال التراب هيدا باش كيطرد طبعا جميع العناصر
المعادن الثقيله اللي ما كتقدرش تصفيها الكلاوي. صافي غادي نشد على العصير ديالنا، غنعمل الكابلي بسم الله. صافي من بعد العصير ديالنا موجود معنا طحنا جيدا. شوفوا ما شاء الله العصير مليان بالالياف كيف ما كتشوفوا معايا. نحاول ما امكن نقرب الكاميرا. ما شاء الله حتى الريحه ديال الليمون عطيه واحد الريحه واعره، الليمون والكيوي. اذا قدرتوا تشربوا هيدا فمن الاحسن تشربوا هكذا. اللي بغات تصفيه بالامكان ديالكم تصفيوه، الاختيار طبعا كيبقى ليكم. فصافي اعزائي الكرام، هذا هو العصير ديال اليوم، عصير لافوكا، هو ماشي يافوكا. هيدا الا شربتوه بهذا الشكل هو بلا ما تصفيوه فهو غني بالالياف. اللي ما قدرتش تشربوا هيدا جاها ثقيل فكتصفيوه بصفايه كبيره، اولا كتستعملوا الماكينه اللي كتخرج فقط اللب ديال العصير بدون القشور. كنتمنى ان شاء الله تبارطاجيو هذه الوصفه، ها هي او هذا العصير هو ما شاء الله زوين زوين بزاف. اذا اعتمدتوا غادي تصوروا معايا نهار كله نتوما صايمين قاتلين الخلايا السرطانيه بالجوع، يعني مجوعينها، وغتشربوا هذا العصير الاخضر هو اللي مليان بالالياف. غادي يولي الدم ديالكم اولا البيئه ديال الجسم ديالكم كلها قلويه، يعني بيئه تصوروا معايا بيئه قلويه. غادي يكون السرطان ما عنده حتى شي قوه انه يزيد يتكاثر او لا يزيد يعني يتقسم الخليه الى خلايا اخرى. فهذا هو غادي يكبح لكم ان شاء الله الخلايا السرطانيه. جربوه ان شاء الله وداوموا عليه. فسبق لي حطيت لكم العصير الاحمر، غادي حطيت لكم دابا العصير الاخضر. ان شاء الله غادي نحط لكم عصائر اخرى، طبعا الخير باقي ما جي. فهذا فقط، هذه هي فقط البدايه. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم.